السلام عليكم. اليوم حنعمل وصفة جدا سهلة وسريعة جدا لأطيب فطور، لأطيب عشاء، لأطيب غدا، بدون تخمير وبدون عجن وبدون فرن. وصفة خطيرة حعملها بالخضار والسبانخ والأجبان. ما تتخيلوا كم طيبة. شوفوا ما شاء الله، ما أخذت معي الشغل والتجهيز كله على بعضه 10 دقائق. شوفوا ما شاء الله تبارك الرحمن كيف كانت النتيجة، وطعمها طيب. بنصحكم تجربوها لأسرع وجبة. ونبدأ وصفتنا، يلا على بركة الله. بالبداية ححتاج بيضتين بحجم متوسط، حضيف لهم كوب من الحليب السائل. يعني أول خطوة حخفق السوائل مع بعض، بعدين بضيف النواشف الخضار. هون ربع كوب من زيت النباتي، أنا خلطت زيت ذرة مع زيت زيتون، بحس زيت الزيتون أطيب معها. ملعقة صغيرة من الملح، ملح الطعام. كمان ملعقة صغيرة من البابريكا المطحونة إن توفرت عندك، بتعطيها طعم طيب. بخلطهم مع بعض لدقيقة، وببدأ أضيف النواشف بشكل تدريجي. فأول شي بضيف كوب طحين بشكل تدريجي، وبستمر بالخفق. بعدين بضيف الكوب الثاني، وليش تدريجي؟ أساس ما يصير عندي تكتلات من الطحين. أخذت كوبين طحين صار عندي المزيج بهالقوام. آخر شي حضيف ملعقة كبيرة من البيكنج باودر، اللي هي الملعقة اللي 15 جرام. حبدأ أضيف الخضار والأجبان. هون عندي نصف كوب من جبنة الحلوم مقطع مكعبات، ممكن تستخدم أي نوع جبنة أبيض تاني أو شدر. هون تقريبا ربع كوب من الفلفل الحلو الملون، ملعقتين من البصل المفروم الأخضر، وكوب من السبانخ الأخضر الفريش. في حال ما كان متوفر عندك سبانخ ممكن تستخدمي مفرز وتعصري، أو ممكن تستبدلي بالبقدونس بأي ورقيات ثانية. بس هلا بموسم السبانخ حلو نستخدم السبانخ لأنه قيمته الغذائية جدا عالية. بخفقهم مع بعض للمزيج يختلط بالخضار ويصير بهذا القوام. شفتوا أسهل من هيك ما في، ما بدها عجن ولا بدها تخمير. والبيكنج باودر هون حيكون هو الرافع لهذه الفطيرة. وكمان ما حستخدم الفرن، حتكون أسهل ما يكون في مقلاة على الغاز. عندي هنا مقلاة تقريبا قطرها 28 سنتي غير لاصقة، مهم جدا تكون غير لاصقة. دهنتها ملعقة من الزيت النباتي، وبحط الخليط بقسمه لنصين لأعمل فطيرتين. وممكن إذا استخدمتي مقلاة أصغر تقسمي الفطيرة لأربع أقسام، ثلاثة حسب المتوفر عندك. هيك وزعت الخليط، وكانت النار البداية على نار عالية. بعدين بوطي النار وبغطيها، وبتركها دقيقتين لثلاثة حتى تتحمر من تحت وتستوي على الهواء. بعد هيك، بعد ما اتحمرت من تحت، بجيب صحن زجاجي بدهنه بملعقة من زيت النباتي أو شوي من زيت النباتي، أساس لما أقلبها ما تلصق الفطيرة فيها بهالشكل. وبرجع بضيف الفطيرة، بخلي الجهة اللي ما استوت تكون هي من القاع، أساس تتحمر وتستوي على مهلها. شوفوا لونها ما أجمل، ما شاء الله جدا رائع كان. وبتركها دقيقتين لثلاث تتحمر من تحت، والنار حكينا بتكون على الهادية عشان تسوي براحتها. بدهن الوجه الفطيرة بزيت زيتون، أساسك تعطيها لمعة حلو وطعم مميز. وإن حبيت هاي الخطوة اختيارية، أنا عملت واحدة حطيت على وجهها جبنة موزاريلا مبشورة، وفطيرة بدون جبنة حسب اختيارك وحسب عيلتك. أنا أولادي بيحبوا الجبنة الموزاريلا على كل شيء صراحة. وحطيت معها رشة من حبة البركة اللي هي السمسم الأسود، وتركتها دقيقتين ثلاثة تذابت الجبنة على الوجه وتحمرت من تحت. وبزينها بورق من البقدونس طبعا إذا بتحبيه، هي أذواق. شوفوا ما شاء الله اللون من تحت صار ما أجمله. وهيك صارت الفطيرة جاهزة. الكمية اللي عملتها، عملت لي فطيرتين بهذا المقلاة الكبير. ممكن تعملي حكاية تقسميه لثلاث أقسام، مقلاة أصغر حسب المتوفر عندك وبريحك. وهيك ما شاء الله في أسرع من هيك فطيرة، والطعم ما أحكي لكم عن جد كان طيب. فشوفوا كيف شكلها، جدا حبوها أولادي وحبتها عائلتي. هيك غنية، طعمها قوي، مفيدة، مغذية، فيها مكونات جدا قيمتها الغذائية عالية. ما شاء الله تبارك الرحمن. شوفوا كيف الشكل النهائي، ومن جوا كيف ألوان الخضار رائعة. فلازم تجربوا الوصفة وتبعتوا لي صور التطبيقات لأنها بتسعدني. وأكيد حقطعها وأحطها بصحن التقديم مع خضار وزيتون وبندورة مع أحلى كاسة شاي. واستمتعوا بأطيب فطيرة
سريعة بالخضار والسبانخ. فإن عجبتكم الوصفة ما تنسوا دعم القناة بوضع اللايك وكتابة كومنت حلو، واللي بيشوف قناتي أول مرة يشترك فيها ويفعل زر الجرس وترقبوا أجمل الوصفات. وأهلا وسهلا فيكم، نورتوني ونورتوا قناتي.